شلون اعرف المحرك الاكثر 1600 من ال 1800؟ هسه هذا المحرك اللي قدامنا 1600، شلون عرفته؟ من مقياس الزيت. مقياس الزيت يجي هالصورة هاي، المحرك ال 1600 مقياس الزيت يجي هالصورة، وانزل جواها اشوف الكيس مال الدهن، اشوفه مسطح، مسطح وصغير الحجم ماله، الكيس مال 1600. بينما انتقل للسيارة الثانية هم 2022، هم انترا، محركة 2800. شلون عرفته محركة 2800؟ من مقياس الزيت. مقياس الزيت يجي بنص القبق، يجي بنص القبق المقياس الزيت. وهم انزل جوا السيارة واشوف انها، اشوف الكيس مالها يختلف عن المحرك 1600. هذا الكيس مال المحرك 1800 يعني. ولا تنسوني ب like والاشتراك، وربي يحفظكم جميعا اينما كنتم.